تحذير من السعال في الصباح قد يشير للإصابة بهذا المرض الخطير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. السعال هو علامة على العديد من الأمراض، بما في ذلك الأمراض الشائعة مثل التعب والأمراض الخطيرة مثل السرطان. وعلى الرغم من أن السعال المستمر عند الاستيقاظ هو علامة على مضاعفات أخرى، إلا أن علاقته بالسرطان خاصة إذا كنت مدخنا. وقال الدكتور عباس كناني خبير الصيدلة: عادة ما يستيقظ المدخنون وهم مصابون بسعال في الصباح، لذا يجب فحص السعال المستمر لأكثر من أسبوعين، خاصة إذا كنت مدخنا. وحذر كناني من أن الاستيقاظ مع التهاب الحلق المستمر منذ أكثر من أسبوعين مع عدم وجود علامات على التحسن يعد علامة تنذر بالخطر. ووفقا لمنظمة الصحة العالمية، فإن المواد المسببة للسرطان مثل الأشعة فوق البنفسجية والإشعاع المؤين والمواد الكيميائية المسببة للسرطان مثل الإسبوستوس ومكونات دخان التبغ والكحول والأفلاتوكسين ملوث غذائي والزرنيخ وهو ملوث لمياه الشرب والمواد المسرطنة البيولوجية مثل بعض الفيروسات أو البكتيريا أو الطفيليات التي تسبب السرطان، يحدث عندما تتحول الخلايا الطبيعية في جسم الإنسان إلى خلايا سرطانية، وتزداد شدة السرطان على عدة مستويات بدءا من الآفة إلى الورم الخبيث. كما يعد التدخين واستهلاك الكحول وسوء النظام الغذائي وقلة النشاط البدني وتلوث الهواء جميعها عوامل خطيرة للإصابة بالسرطان، وتتطور بعض الأمراض المزمنة إلى السرطان. ووفقا لمنظمة الصحة العالمية، فإن ما يقرب من 13% من السرطانات تم تشخيصها في عام 2018 في جميع أنحاء العالم تعزى إلى العدوى المسببة للسرطان، بما في ذلك هيليوباكتر وبلوري وفيروس الورم الحليم البشري HPV وفيروس التهاب الكبد B والتهاب الكبد C و B وفيروس أبشتاين. ويمكن الحد من مخاطر الإصابة بالسرطان من خلال اتباع نمط حياة صحي يشمل نظاما غذائيا متوازنا وعدم تعاطي التبغ والكحول والتطعيم وتجنب التعرض للأشعة فوق البنفسجية.